بسم الله الرحمن الرحيم. حضرة رئيس الحفلة والأساتذة الكرام البررة، أقدم إلى حضراتكم تحية إسلامية من أعماق قلبي وقرارات فؤادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر الله تبارك وتعالى على أنه أتاح لي فرصة قيمة للمشاركة في هذه الدورة التدريبية العاشرة التابعة للمعهد الإسلامي العربي لعموم الهند. ثانيا أشكر مؤسس المعهد الشيخ شرف عالم القاسمي حفظه الله ورعاه، وابنه النجيب الشيخ حماد الكريمي الندوي حفظه الله ورعاه. وكيف أنسى أستاذي ومؤسس مركز وهذه الإدارة الشيخ نصير الدين القاسمي، الذي يحمل في طيه الحلم والتواضع وما إلى ذلك من الصفات الحسنة. لا أستطيع أن أعبر عما يجول في خاطري بكلمات، وليست لدي الكلمات التي أعبر بها عما يجول في خاطري تجاه هذه الشخصية. وأيها الإخوة الكرام البررة، كما أنتم تعرفون هذه الدورة التدريبية تواصل نشاطاتها جمعاء كعادتها، وتدور في مشوارها الأدبي بسرعة فائقة، وتجري أعمالها على قدم وساق لإنجاز حيويتها المميزة. والأساتذة يدأبون في أعمالهم حتى يسهروا الليالي، والطلاب يقومون بنصيبهم في أمورهم المفوضة إليهم ويكدحون فيها. والآن هذه الدورة على وشك الختام، فانتهت مسابقاتها الارتجالية التي تمتاز بها هذه الدورة عن غيرها، ولا يشركها فيها غيرها في الهند. وأيها الإخوة الكرام، أريد أن أوضح إليكم إني شاركت هذه الدورة في السنة الماضية، كما قدمت إليكم من قبل أيضا. وقبل الالتحاق بهذه الدورة كنت أستطيع أن أتكلم، لكن ليس كما أتكلم الآن، والحمد لله على ذلك. وبفضل الله تعالى وكرمه تم لي الالتحاق بهذه الدورة في السنة الماضية التاسعة المنعقدة في رحاب جامعة الكلكوة. وهناك رأيت هذه الدورة وشاهدت نشاطاتها وحيوياتها وفعالياتها الممتازة الخاصة بها، وأعجبتني منها الحوار والمناقشة، واستفدت من هذه الحصة كثيرا. وكذلك هناك لعبة جيدة أنتم أيضا مررتم بهذه اللعبة، تسمى بها لعبة الأفعال، وهذه لعبة شيقة لطلاب اللغة العربية وعشاقها معا. فالطلاب مغرمون بها ومتحمسون لها حينما تجري بينهم هذه اللعبة، وهي تساعد الطلاب على جمع كمية هائلة من الأفعال التي يقومون باستخدامها خلال تحدثهم بشكل يومي. وتنعقد هذه اللعبة في حلقتين، أولا في كل فصل، وثانيا بين الفائزين من كل فصل. وبهذه المناسبة لن أنسى أستاذي المبجل والأديب القدير الشيخ سجاد القاسمي حفظه الله ورعاه. هو أستاذ بين جد وهزل، ويملك على الطلاب حينما يلقن الدرس أو يلقي المحاضرة حتى لا يشعر الطلاب بشيء من الملل، وتمر عليهم ساعات، ويستمر هذا الشيخ في إلقاء المحاضرة. وأكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.